الآن راح نتكلم عن علاج أعراض الحساسية ودور المضادات الهستامين في تخفيف أعراض الحساسية. معكم الدكتور أشرف أمير، استشاري طب الأسرة ونائب رئيس مجلس إدارة الجمعية السعودية لطب الأسرة والمجتمع. أهم طريقة لعلاج الحساسية هو الوقاية من المهيجات والمحسسات، ويمكن أهمها هي الحيوانات الأليفة والدخان والسجائر، المهيجات زي الغبار والتراب والبخور والعطور وغيرها من المهيجات. طبعا تجنب المواد المسببة للحساسية مهم جدا، لكن أيضا في أدوية بنستخدم للحفاظ على الأعراض ونضع هذه الأعراض التحسسية تحت السيطرة والتحكم. يمكن أهمها هي مضادات الهستامين، مضادات الاحتقان، الكورتيكوستيرويدز ومثبطات الليكوترين. اليوم راح نتكلم عن مضادات الهستامين. طبعا هذه مضادات الهستامين بتساهم على الحد من الأعراض التحسسية اللي بتسببها الهستامين، اللي عادة بينتجها الجسم كردة فعل للتعرض لهذه المهيجات والمحسسات. مضادات الهستامين ممكن تعطى على شكل أقراص، قطرات العين أو الأنف أو حتى دهانات موضعية. وطبعا عندنا نوعين، اللي هو الجيل الأول والجيل الثاني من الأنتي هستامين. الجيل الثاني اللي هو يعتبر أكثر أمان وقلة في الآثار الجانبية وأكثر فاعلية. المضادات الهستامين بنستخدمها عشان نخفف العوارض الالتهابات الأنفية التحسسية الموسمية، ويمكن أهمها هو العطاس وحكة العين والتدمع والإحمرار العين وحكة الأنف وانسداد وسيلان الأنف.